نابلس، وجينا من الضفة عشان هون نيجي نفطر بالمسجد الأقصى، وكثير حلو الواحد يفطر هون. والمسجد الأقصى هو أعظم مكان هو أعظم مكان، فعشان هيك حبيت أرجع هون أفطر. أنا من طول كلام جيت عشان أفطر بالأقصى مع عائلتي. أنا كتير مبسوطة، وهذا اليوم يوم عرفة أنا صمت فيه، وأنا كتير بحب المسجد الأقصى عشان هيك جيت أفطر فيه. أنا جيت من أمريكا وقطعت كل هالمسافة مشان أحيا يوم عرفة بمسجد الأقصى، وكتير فرحانة إنه صح لي هذا المجال. والله احنا مبسوطين كثير انه احنا اليوم في وقفة عرفة، واحنا من غزة اصلا مش من هان. احنا من غزة وجوزي في المطلع نايم، وانا جيت اصلي هنا وصايمة وجينا نفطر هنا، والحمد لله انه ربنا كتب لنا نصيب انه نفطر في هذه الايام الفضيلة. والايام هذه ان شاء الله تنعاد على الامة الاسلامية والعربية وكلها هي بالخير والصحة والعافية وهداة البال يا ربي. وكثير مبسوطين بشوفتكم وكثير مبسوطين برؤياكم. احنا من مثل القضاء جيني شمال الأقصى، واحنا ما صدقنا واحنا نيجي وشو مبسوطين لانه وصلنا، وهالاطفال اللي معي يعني مش مصدقين حالهم اول مره بيدخلوا الاقصى هذول الاطفال. وشو انبسطنا احنا، وقطعنا ويدان وجبال ومن شيك طلعنا شيك، وطلعنا جبال واراضي ترابيه، وبتعرف يعني ما كله مشي ما صدقنا بدنا نصل، بس عشان نيجي على الاقصى وان شاء الله بيحرر لنا اياها وببسطنا فيها، وبترجع ان شاء الله لبلادنا يا الله. نرجع لنا الاقصى، ترجع لنا الاقصى ان شاء الله، ونعيش فيها ونصير نروح ونيجي بكل حريه.
بدينا نجهز الطعام لكل الصائمين، يعني هذا موجود كل الطعام، وان شاء الله الكل يبقى حاضر موجود في هذا المكان ان شاء الله، والكل ان شاء الله راح ياخذ باذن الله تعالى. والله انا اشعر بقمه السعاده وقمه النشوه بوجودي في هذا المسجد المقدس، المسجد المبارك اللي الله عز وجل اكرمني واكرم المسلمين في الاتيان والصلاه فيه والافطار في هذا المكان المبارك، اللي نسال الله عز وجل انه ربنا يكرمنا ويكرم جميع المسلمين للقدوم للصلاة في هذا المسجد، كما أكرمنا للصلاة في هذا المسجد يكرم جميع المسلمين بإزالة الحدود والسدود. मिल्लत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है। हमारी आप माली मदद करें। हर महीने सिर्फ 100 रुपये और 1 साल के लिए एक साथ सिर्फ 1000 रुपये। रकम भेजने के लिए यहाँ दिए गए फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं।